في ظل التقدم والتطور الزراعي اللي احنا عايشين فيه، بقت الآلات الزراعية متقدمة قدر الإمكان لمواكبة الطلب، وكمان بتعمل زيادة في الإنتاج، وبتسهل عملية الزراعة والحصاد بشكل أكبر بكتير، وده بيخليها تبقى أقل في التكلفة والوقت. ما تيجوا نشوف مع بعض. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أنا حمادة حمدي من قناة ايموشن. ادعم القناة باشتراك ودعمها بلايك. الآلة دي بتوفر وقت وجهد كبير في عملية الحصاد، لأنها بتحتوي على مجموعة من المستشعرات الدقيقة بتوجيه الGPS. زي ما احنا شايفين، الآلة بتمسك الشجرة من تحت وبتوقع المحصول عن طريق الرجرجة. بتقدر تشتغل في الظروف الجوية الصعبة زي الرياح الشديدة والمطرة مثلا. الآلة دي وظيفتها هي تجميع القش الناعم أو الخشن اللي قطره 5 سنتي، وبتعمله على هيئة كومة من القش سهلة الحمل. كل ما تعمل واحدة تخزنها لحد ما تعمل التانية، وفي الآخر بتنزلهم مع بعض. بالإضافة إنك تقدر تعدل شفراتها عشان تقدر تعمل فروع الشجر أو أي نفايات عموما. اللي قدامك ده نبات التبغ اللي بيعملوا منه السجاير، ربنا يحفظنا يعني. والآلة دي بتقوم بحصاد الورق بتاعه. شفراتها بتجرد العيدان من الورق بدون ما تقطع العود نفسه. بتحصد الورق على مراحل، حيث ان بيتم حصاد الأوراق السفلية الأول، وبعدين الأوراق العلوية حسب الحاجة. الآلة دي بتسمح بتشغيل أكتر من عامل في نفس الوقت. بتستخدم 6 منصات رفع في وقت واحد، وده بيزيد من معدل الحصاد وتوفير الوقت والجهد. على الرغم ان الآلات الآلية أسرع بكتير في الحصاد، إلا ان الحصاد اليدوي بيدي تحكم أكتر في جودة الثمار، وبيقلل من تلف الثمار والأشجار، وبيحافظ على مظهرها بشكل عام. عادة آليات الحصاد بتعتمد فكرة الاهتزاز في عملية الحصاد. آلة جمع الفلفل دي مصممة عشان تناسب كل الظروف الصعبة، زي التضاريس المسطحة أو الأراضي الجبلية. والميزة فيها إنها مجهزة بنظام تجميع لالتقاط الفلفل بعد الحصاد، ويمكن نستخدمها في تجميع أي محصول تاني عادي زي البتنجان أو الطماطم وأنواع تانية كتير. الآلة دي شبه الغسالة، وهي بالفعل غسالة، بس بالإضافة إنها مقشرة كمان. بتقشر حوالي من 100 ل 160 كيلو من الجوز في الساعة، وده بفضل هيكلها الفولاذي. الجوز طالع منها نضيف جدا زي ما انتوا شايفين،
ده غير ان عدد التالف لا يذكر. تخيل ان لو عندك مساحة كبيرة من الأراضي الزراعية وبتاخد منك وقت طويل قوي في الري. بص يا برو، الاختراع ده هو الحل. عبارة عن مكنة مية ضخمة جدا. بتوزع لك المية عن طريق خراطيم ضخمة. بتوزع على الرشاشات العملاقة وهي بتقوم بالواجب. عملية حرث الأرض من العمليات الصعبة جدا على أي فلاح، ولازم لها معدات تقيلة. أيوة زي المحرات الضخم ده، مجرد الفرجة عليه مريحة نفسيا. في ظل التطور الزراعي اللي احنا عايشين فيه، بقينا نشوف آلات بتحصد أي حاجة مزروعة بمعنى الكلمة، زي الكرنب مثلا. تقدر تجمع كميات كبيرة جدا من الكرنب في وقت قصير. أنا أول مرة أشوف عملية حصاد اللافندر. بص، أنا أول مرة أشوف اللافندر أساسا، وصراحة ما كنتش أتخيل عملية حصاده تبقى بالسرعة دي. تخيلوا لو الكمية دي اتجمعت يدوي، هيفضلوا فيها قد إيه؟ أنا متأكد إن الناس دي ما تعرفش يعني إيه مجهود بدني، ما بيعملوش غير مجهود عقلي بس. عشان يعملوا لنا الآلات اللي زي دي. أنا حاسس إن أنا شايف آلة من الفضاء. لك أن تتخيل إن آلة بالحجم ده معمولة عشان تلم القرع من الأرض. بس خد بالك، هي مش بس بتجمع القرع، لأ، دي كمان بتنظف الأرض وراها. أنا كل مشكلتي مع حجمها بس. متهيالي دي لو جت عندنا عشان نشغلها بس هندفع تمن المحصول. لو كملت الفيديو لحد هنا يبقى الفيديو عجبك. انزل اكتب لي في التعليقات ايه اكتر جزء عجبك في الفيديو. ما تنساش الاشتراك في القناة، وكمان ما تنساش اللايك. واوعى تنسى اهم حاجة، انك تدعي لاخواتنا في فلسطين
اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. رب الخير لا يأتي الا بالخير. سلام.